انا كنت باقي عاقل في الحلقة الاولى اللي درتها نيت مع العزيز المقاول، قلت ليه انه عندي واحد الجهة في الدماغ ديالي اللي كتقول انه كاين احتمال من هنا 10 سنين ندخل السياسه، نقدر نجرب هذا ال plan. علاش؟ انا حيت الهدف ديالي كبير انني يكون عندي واحد الدور في تغيير المنظومة الصحية ان شاء الله. كنقول انه اذا ما لقيت، ما عرفتش، ما لقيت حتى شي طريقه باش انني نبدلها، فكاين احتمال اذا شفت انه هذا. وقلت انه راه من هنا 10 سنين غادي نشكل حزب جديد وغندخل معايا سوينكا. المهم قلتيها، مرحبا، انا نولي المستشار الاعلامي ديالك. نسولك دابا، انت كتهضر على السياسة وفهمتي بزاف الحوايج في السياسه، كنظن كل مره. نسبيا نسبيا. نسبيا احسن من بزاف الناس، وعارف انه تقدر تكون جاوك فرص او لا des invitations باش انك تدخل السياسه. واش ما كاينش احتمال تدخل السياسه؟ في هاد السياسة اللي كاينه دابا لا، حيت كاين واحد العقم سياسي حاليا في المغرب. فايت جلستي مع راسك وقلتي واش plan ولا ماشي plan؟ لا، كنشوف راسي انا اكثر تاثيرا في ال position ديالي. واو، OK، زوين هاد القضيه. في هاد ال position اللي انا فيها غادي نكون خادم بلادي اكثر من وانا نكون سياسي. علاش؟ لانه ها تماك limité. لا، لانه المسطره العمل السياسي غامض في المغرب. بمعنى ملي تيكون واحد كي gérer كيحس، كيجيب ليه راسو انه عنده واحد l'entourage هلامي اللي تيقول ليه خاصك دير ما ديرش، ما تيكونش حر سياسيا. وهذا الخيال ورثناه من ايام الحسن الثاني، من هذاك الضغط ديال يعني ما كاينش، يعني غير هو خيال. انا كنسول الناس مسؤولين، حيت انا ما كنزقلش، كنسول وكندخل في هذا النوع ديال الاسئله. صح، شنو يقولوا؟ استنتجت انه خيال. صح. يعني هو يقدر يكون في اكسيون ولا جوج ولا ثلاثه، فهمتيني؟ مثلا واحد مسؤول كبير ولا شي واحد كي reprocher شي واحد وكتولي طبعا تيولي بنادم مقروص. فهمتي اش باغي نقول لك؟ تيقول ما ديرش ما تخافش. فهمتي اش باغي نقول لك؟ donc هذا الغموض المسطر الاداري ديال اشنو اللي يولي عليا سياسيا ما تيخليش واحد يزعم لانه حرق وجهه. فعلا. فهمتيني؟ انت تدخل المرحلة السياسية، وعاوتاني السياسة راه ماشي واحد هاك، راه فن المراوغه. راه السياسة شنو؟ ال négociation. كن négocier معاك، انا نطلق لك هادي، عطيني انت هادي، هاك هادي باش نديرو هادي، خاص هادي، لان كاين مصالح. راك انت دير قانون ديال ما عرفت شنو هو، يقدر يضرب انت قانون صغير، راه صغيور، يقدر يضرب واحد ال secteur قدو قداش فيه الملاير. كيدخلوا الفلوس. باش نعطيك مثال، مثال غير معلومه، الاراضي اللي في المغرب عند من؟ تخرج غير قانون تنشر كلشي الاراضي عند من، ايش مشكل فلان علاش عنده هادشي؟ والصحافة بواح. هذا علاش عند، وهي الشفافيه. فهمتي؟ كاين شي حوايج اللي بساط تاثروا على مصالح ناس كبار. السؤال ما نحمي ظهرك، فهمتيني؟ في هاد المصالح الكبيره، انا كنعطي مثال، كاين امثلة كثار، فهمتيني؟ كتولي انت داخل في اللعبة كسياسي، كتولي داخل، sinon غادي تاكل العصا. ومن الغلط انك ما تدخلش في اللعبه. علاش؟ لانك ما يمكنش تشد شي حاجة الاف السنين ودير لها باق، كدير لها باش، لان sinon طيح في الثورة وفي داكشي ديال سوريا، فهمتي شنو نقول لك؟ امر معقد. ففاش كتدخل في اللعبة السياسية خصك وكتضرب هنا، شد قطع من هنا وهادي، وكدير des concessions ولا بد. هذاك الشيء اش كيقول. يعني دوك المبادئ ديالك المتحجرين كيتلواو. صح، وانا ما نستعدش. صراحة ملي كتفكر فيها. انا هكذا كنفكر، ما نستعدش. انا مستعد من ال position ديالي كواحد تيقول المعلومه، لان شنو الفيلم كامل هو البشر والشعب، البشر. لانه لاحظ معايا دابا في المحروقات وهادشي كامل، من البشر كيدوي كينقصوا هامش الربح، من البشر كيسكت كيزيدوا هامش الربح. انا كنت درت واحد الفيديو شحال هادي في المحروقات فاش كان المازوت داير 7 دراهم، وقلت لهم: عباد الله، راه المازوت راه خاصو يكون ساوي 4 دراهم. ودير 7 دراهم، علاش؟ لانه ال contrat ديال البترول عقلتي تباعوا ب zéro درهم بناقص في ايامات كورونا. La marge كانت كبيره، وديك الوقيته فاش درتها كانت الحكومة القديمه، ياك؟ ملي جات هاد الحكومة الجديدة البترول فعلا طلع الثمن ديالو، ولا الغازوال في السوق العالمي ديال 11 درهم، باقي كاع ما جاك، ولا 12 درهم. ملي طلع هنا وليت كتضرب فاش 14، 15، 16 درهم. ملي كتجي تحسب la marge كتلقاها قصيره. دوك الموزعين نقصوا la marge ديالهم، ولات قصيرة باش بنادم ما يغوتش، حيت بدا يغوت. الناس جاو عندي اش كيقولوا؟ علاش فاش كانت الحكومة القديمة قلتي فيديو وكان البترول ديال وكان الغازوال داير 7 دراهم ودابا اللي داير 16 درهم ما درتيش فيديو. راه ما كندويش على الفلوس، كندوي على la marge. راه ما كندويش على شحال داير هو. راه كانت ديك الخطرة la marge ديالهم 3 دراهم ودابا la marge ديالهم 4 ريال. واش فهمي؟ تيقول لك لا انت مع الاخر ماشي مع الاخر، ودوي مع الناس. واش فهمتي؟ ال combat فين كاين؟ هنا. فانا كيبان لي اكثر نفعا اللي خدمت على التوعية، على يكون عند بنادم l'esprit critique. ملي تجي معلومة ما تصدموش حيت واحد بكا، بكا اشنو قال، خليني من اشنو قال، واش بكا شنو قال.